الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. احنا اولادنا وبناتنا بموتوا، اولادنا واحنا بدنا نموت هان. احنا بدنا نموت هان. فيش تهجير، بدك تضرب الشفا اضرب، بدك تضرب المستشفيات اضرب، بدنا نستشهد هان. احنا مرابطين هان من اليوم للازل، للازل هان. هذه ارضنا. وليش وزعت حلو هنا؟ ليش وزعت؟ عشان اولادي كلهم استشهدوا وزوجتي يا عم، ما ضلليش الا ولد كان واقف على باب المخبز يجيب خبز. فاهم كيف؟ وانا رحت اجيب اعبي جلن ميه. تكبير. هاي حلو يا عم، هنروح الشهداء، احنا بنوزع حلو.